من قضاء الرميثة بضيافة اخونا العزيز البطل محمد العاجيبي، مدينة الابطال، مدينة الشعر والشعراء، بعد عمري ديوان الشاعر محمد العاجيبي في قضاء الرميثة. الله يحفظه. شرفتونا اليوم اخوي فايز البدري وخدام الحسين جميعا. استاذ فايز البدري، وما قصرتوا، كل خطوة ب2000 هلا. الله يحفظه. وترابكم نخلي على روسنا، وحسين الزاير يتعب لو ما خدام، واحنا خدامكم. الله يحفظك والنعم. الله يحفظكم. الله يحفظكم.